كوكو البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. الوغ اليوم بغيت نشارك معكم وصفه ناجحه 100% وعلى ضمانتي تاع البغرير. الوغ انا وحده من الناس البغرير ما كانش ينجح لي وما كانش يصدق لي، لكن بعد هذه الوصفه اذا تبعتيها خطوه بخطوه ما تشقيش منها هاك تشكي ولا تقولي البغرير ما راحش ينجح لي. تبعي الوصفه وديريها وراح تقلع لك حشمتك، والله العظيم ما راح يولي عندك بروبليم تاع البغرير. الوغ انا درت 3 كيسان مدافي، ونفس الكاس عبرت به 2 كيسان سميد رقيق مع مغرف صغيره تاع خماره الخبز عادي، ومغرف صغيره تاع سكر وشويه ملح، ونص مغرف تاع فارينه، ووحده فياضه تاع يعني لا ليفيغ تاع الكاطو، ونص مغرف تاع خل. هذا هو السر اللي يخلي البغرير يتقب ويخليه خفيف. ميكسيه بيان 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 بالميكسور، بالبغاد ميكسور ولا بالباتور اللي عندك. يعني ميكسيه قد لي تنجمي، وتبغي تخليه يريح 5 دقائق ولا 10 دقائق ولا حتى ربع ساعه. تبغي ما تخليش ديريه تمتم، راح يجيك يهبل. المهم النار البنات المقله تسخنيها وتدهنيها بشويه دهان ولا زيت، والنار لازم ما تكونش هادئه وما تكونش متوسطه. النار البغرير يبغي النار تكون شويه مجهده، ماشي مجهده مطلوقه كاع، بصح مجهده. المهم فوالا هادو هما لي زاستيس. قلت لكم نص مغرف خل اللي يخليه خفيف، والتميكسيه بيان، والنار تكون مجهده، ماشي هادئه وماشي متوسطه، تكون مجهده باش يتقب بالخف، باش بالخف يعطينا النتيجه اللي رانا باغيينها. فوالا الفيديو يعني راح يشرح في نفسه، راح يتقبل لكم بالخف وراح يقلع لكم حشمتكم. انا اصلا اليوم درته وراني دايته معايا عند اختي يعني للغوتي. فوالا شوفوا النتيجه، ان شاء الله تجربوه وتخلوا لي تعاليق، وما تنساوش لي لايك، واذا ما اشتركتوش في القناه اشتركوا. ومرحبا بكم وبسلامه.